اصاحبي اش زلاف هاد البصاره وشوية د الفريس، انا جالس لداخل. ارتاح ارتاح اخويا ارتاح، العياذ بالله على بشر كيمغوبش معاك المال. يلا فك راسك اصاحبي، راك تعطلتي عليا. انا خويا انا غير ما تقلقش. يلا فك فك اصاحبي، تحرك، يلا درق عليا زلافتك. السلام عليكم اخويا، وقول لي ما بالكش هاد خونا كيدور في ال secteur؟ راه شوف اخويا، هاد خونا اخويا راه كاع كياكل عندي لداخل. ايوا رد بالك اخويا، الشي هذا واحد المجرم راه عاد خارج من الحبس، واللي قال لك عطيها له عطيها له، ما شاركش معاه الهضره. كيفاش عاد خارج من الحبس؟ وانا مالي يخرج من الحبس ولا يدخل له، انا كلا يعطيني رزقي. وانا غير قلت لك وصافي، والشي هذاك اللي كيقول له عطيني ناكل وما تيعطيش راه تيصفيها له. كيفاش يصفيها له كاع؟ وانا جات غير على الماكلة ونعطيه اللي بغا، غير بعد منا. والمهم انا غير قلت لك، يلا السلام عليكم. والله يرحم لك الوالدين اخويا، وإني مشكلة مع هاد خينا وكمرته ما كتبشرش بالخير، ولكن غادي نسر لك معاه الجرة وربي كبير. راه انت واحد 200 درهم. 200 درهم؟ علاش اخويا غادي نعطيك هاد 200 درهم؟ غدا غادي ندوزها لك اصاحبي، غير راه 200 درهم مالك. علاش اخويا دابا الموس؟ نعطيك 200 درهم، ها هي اخويا 200 درهم. يلا طلق لهنا، وفين ما نجي عندك ونطلب لك شي حاجة ما تعاودش مورايا الهضرة، صافي؟ الحمد لله ملي خرجت الامور سلامات، وغيدي اخويا ديك 200 درهم وسير بعاد مني. هو تعطل عليا. السلام عليكم. اهلا الصديق، مزيان. المهم هاني بخير. وقول انا لي. طلعت 100 درهم طلع. طيرتي من هذاك خونا غير 200 واش درهم. قاصح شوية داكشي اللي عطى الله، دابا طلع ماشي 100 مشكل، درهم. نمشيو نضربوا شي bricole مزيان. يلا آخر، زيد.